الو، شويه. سلام عليكم. شويه كنا غنشوفوك. واه، لاباس عليك؟ الحمد لله، انت لاباس؟ كلشي بخير؟ راسك ما يسحبليش غتطلعيني. ايوا صافي، arrivé حبيبي. المهم. شنو عندك معنا؟ انا عندي 26 عام. كتعيشي في المغرب؟ لا، انا عايشه برا المغرب. في اوروبا ولا امريكا ولا الخليج؟ لا، في اوروبا. شحال من عام انت في اوروبا؟ انا كبرت هنايا. D'accord، donc عندك passeport احمر؟ اه. مزيان. مجوجه؟ عندك شي وليدات؟ اه. D'accord. تزوجي بمغربي؟ لا. غقطعي. لا، انا ما عنديش مشكلة مع الراجل ديالي او لا. مزيان. يعني انا عندي مشكلة اخرى. شنو هي المشكلة ديالك؟ مهم، انا دابا هادي شي عام انني كنت كنحس براسي انني مثلا غليظة ياكي، وصافي بديت كندير الريجيم. انا عارفه انت ما كيعجبكش هاد الهضرة هادي ياكي. ما كنديروش الريجيم، كلمة الريجيم بحد ذاتها traumatisme. واه، انا عارفه، يعني من بعد عاد فهمت هذا الشيء هذا، وصافي، وبحال وليت very obsessed بال body ديالي. واخا، وصلتي شي بال poids ديالي. وصلتي شي نتيجة ولا باقا ما وصلتيش للنتيجة اللي كنتي كتقلبي عليها؟ Non، انا كنت نقصت مثلا شي 6 كيلو هكاك، ولكن عاوتاني من بعد رجعت. واخا، تبعتي مع اخصائية تغذيه؟ كنت تبعت واحد ال coach، ولكن ما Alors سمعي لي. ما كملتش. Premièrement، سمعي لي، premièrement العشوائية في الحياة ما خداماش. العشوائية في الحياة ديال بديت كملت تبعت معانا. اولا، ملي كيولي عندك مشكل ديال l'obsession كنديرو الثلاثي اللي لا يعلى عليه: psychologue، coach د الرياضه، nutritionniste. هذا المثلث ديالك، d'accord؟ قيدي هادشي، غيبقى في يوتيوب ترجعي تسمعيه. الا عندك مشكل مع الجسد ديالك، مع le poids، هاد الثلاثي هذا كنتبع، وبثلاثه غيكونوا كيهضروا مع بعضياتهم. دابا نعطيك غير مثال، surtout انت في اوروبا راه كاينين كيكومونيكو مع بعضياتهم. ملي درت les analyses ديالي هادي واحد 2 mois اللي شاملين على كل شيء، الطبيب اللي متبع معايا صيفط un courrier، un email لل coach ديال الرياضة ديالي. ما يمكنش لكم تبقاو غاديين غير هكاك. الا بغيتو des résultats زوينين، ماشي على عام ولا على عامين، لا، على ديما، على الدوام. حيت الا عزيز عليك شوية راسك خاصك تهلاي في صحتك. وإلا عندك ولادك، انت tu es le premier exemple. كيشوفوا ماماهم كيفاش كتعاملي في الكوزينة مع ماكلتك، كيفاش كتعاملي مع ال sac د الرياضة ديالك. تخيلي ان وليداتك كيشوفوك بان عندك واحد النظام ما فيهش النقاش. ماما عندها ساعة في السيمانة ولا ساعة في 15 يوم عندها الحصة ديالها مع la psychothérapeute في بيت النعاس، ما تجيوش تدقوا عليها. Non، مايا، نقول لك واحد الحاجه. انا كندير الحصص ديال ال psychologue. كنت مع وحده ما عجبتنيش، بدلتها، درت واحدة اخرى وتبعت معاها شهر. وشنو قالت لي؟ قالت لي، انا عمرني بعد سمعت في حال هكا عند شي طبيب اخصائي، قالت لي صافي دابا غادي نعطيك شهر انني مثلا ما نبقاش ندير معاك حصص، وإلا احتاجيتيني تواصلي معايا او لا. مورا بعدا ماشي طبيب، psychologue ماشي طبيب، psychologue ديال nutrition. و nutrition ماشي طبيبه. Non، هذه اللي قلت لك psychologue. حتى هي ماشي طبيبه، psychologue ماشي طبيب، ما دخلوش la faculté de médecine، كيقراو psychologie، d'accord؟ ولكن حاجة اخرى، باش تبقاي تمشي عند psychologue، ال psychologue دوي معاه راه غير واحد الطريف من تغيير، اما التغيير 80% عليك انت. ال psychologue راه غير كتشدي شوية الاحتياج وتوضح لك شوية الصورة في الافكار، ولكن الا ما جيتي تقاتلي مع راسك وتبدلي ta manière de vivre وتبدلي النظام كامل، راه ما كاينش شي انسان على وجه الكره الارضية يقدر يغيرك، انت اللي كتغير. ونقدر نقول لك دابا البلاصة اللي وصلت ليها انه. فراسك ماما، Glovo ولاو كيليفريو كلشي. ايوا الا كلشي، خاصني dentifrice ديال الفاخر وخاصني ال foulard ال rose اللي ودر ليا خوك وقوالت الحلوه. هادشي كامل كاين. ما يمكنش. نكوموندي كاع اللي بغيت ويوصلني حتى للدار. ما غتبقاش تعاني من الفوضى في الكوزينه. مع الرف العصري من GH Market كلشي غادي يكون منظم، الميكروويف، الكوكوت وحتى طبيصلات، متين style وعنده ثمن مناسب. سارع اليوم وخذوا من GH Market. كنظن انه عندي ال boulimie nervosa انه هادشي كيتحل مع ال psychiatre. فهمتي. خاصك تمشي عند ال psychiatre. Psychiatre قاري الطب، قاري 7 سنين زائد 5 سنين. وزعما ندير psychiatre online ولا خاصني هنايا؟ ضروري تشوفي. نديرو اونلاين ولا؟ حيت des fois انا على حد علمي، ودابا نسولك دكتور نوال الا قدرت تجاوبني، la boulimie وهاد المشاكل ديال الاكل، les troubles du comportement alimentaire، كاينين des psychiatres اللي كيعطيو شي دوايات اللي بالليل ما كتشدكش ديك الجعره على الماكله، وخاصك ال thérapie. La thérapie كتمشي معاك للداخل الباطن، علاش كيفاش حتى وقع لك هذا المشكل ديال la boulimie. انا كان عندي هذا le problème هادي سنين، ملي كنت كندير la psychothérapie لقينا بان c'est des habitudes d'enfance. كنتي كتاكلي العصا وانتي على في الماكله، كيتحلوا المشاكل مع الماكله، كنجازيوك بالماكله، كملي طبسيلك واخا انت معدتك قريد هكا، كيعطوك الطباصل العامرين ديال الناس كبار. ملي كتشدك الخلعة كتبرديها في الماكله، ملي كتبداي تعرفي شنو هما effectivement les antidépresseurs antiboulimiques. هي جاوباتك ال psychiatre. مايا نقول لك واحد الحاجة دابا. جاوباتني ال psychiatre صاحبتي، قالت لك oui كاينين الدوايات اللي كيتعطاو في هاد les conditions هادي. خاصك تعاوني راسك، ضروري ما نعاون راسي بشوية ديال الدواء. واش انا خاصني نمشي لشي واحد ديال هنايا، ما يكونش مشكل زعما؟ هادي ما فيها والو، حيدوك الدراري. يا بنتي. بلاتي سؤال، كيجوك افكار انتفاريه؟ Non non non. ايوا صافي، شي ما عندكش افكار انتفاريه. عرفتي انا نقول لك واحد الحاجه، انه انا ما عنديش هاد البوليميا هذه كل نهار. حبيبي عندي، je sais كتجي par période، je sais. دابا انت قلتي. بغيت اسمعي لي، غنسميك حنان، سلمى. سلمى، في راسك انا كانت شحال هادي كنجي من الشطيح ومفقوصه شي فقصة، وعشت شي منظر ما عجبنيش، ولا شفت شي plan ما عجبنيش، ولا بقيت خدامه حتى 2 الصباح. تخيلي ان طرات ليا ما مرة ما جوج ما 10، كندخل معايا ثلاثة ديال البيتزات كناكلهم، ماشي بيتزات صغار، البيتزا العادية ال médium، كنضرب ثلاثة ما كنحسش بالشبع. تخيلي ما كنشبعش، mais je ne sentais pas. ما درتش la psychothérapie. نقول لك l'EMDR حتى هو عاوني بزاف. سيري سوق ديال قالت لك واش كتقي راسك. انا ما كنتش كنشبع، ما كنشبعش. كنقي راسي. كنقي الا كتقي راسك خاصك دوزي للدواء، d'accord. انا رايي وعلى ما قالت لي ال psychiatre، انا ماشي كنحلل غير بوحدي. نقدر نقول لها امتى كيوقع ليا بحال هكا؟ هي كتسمعك، راه كتسمعك. دابا قلتيها. دابا انا حين كنت صغيره، حين كنت عايشه مع عائلتي، ما ممنوع مثلا نقول لهم شري لي هاد الشوكولاتة ولا شري لي هادي، ما كانوش كيبغيو. لدرجة تخيلي حين كنت عندي 10 سنين، 12 عام، كنعقل كان خويا داخل الدار وجايب السقاطه لولادو، كيقول لي انا وخويا صغر من اللي نتوما راك كبرتو. انا خويا كان عنده 8 سنين وانا 10 سنين. دابا حين كنبغي، حين كتجيني هاد الشيء هذا، كنكون يا معصبة يا كنكون triste، وكنبقى ناكل غير في السكر السكر السكر، الشوكولاته الشوكولاته. شوفي شوفي، اسمعي ليا، هادشي كلشي كيتحل قسما بالله. تصنتي ليا، ça donne ça des putains de pain exactement. شوفي كنعيا، فهمتي، كنكره حين كنرد بحال هكا كنكره راسي. اجي اجي اللي عمرك حبيبه، je sais حاسه بك، والله حتى حاسه بك، حاسه بك، je sais. شوفي، الا تبعتي مع psychothérapeute الاختصاص ديالها la psychothérapie، d'accord، pardon، كاينه l'hypnose، كاين l'EMDR، وصلي كتاكلي. من نهار وليت كنتصنت لك راه حياتي تبدلات، وليت كنعرف شنو هو الماكلة المزيانه. غير ديك الحالة اللي كتجيني بعض المرات كنكون triste ولا معصبة، ماشي ما مشكل. فين كنوقف. اجي نقول لك. اما انا ما كيوقعليش ولا أنا ما هكا كنطراش. كل نهار. وتا انا نقول لك انا ملي كنكون عيانه ولا كدور ليا في الخواج كنشري، انا نعترف لك، كطرى ليا مرة في الشهر كنشري خنشه ديال ال M&M's الصغيره. كنت كنشري الكبيرة شحال هادي les amis، كنشري الخنشه ديال ال M&M's شحال هادي الكبيره، كنبرد فيها الحر د الفقصه، والغد ليه كنوض كنجمع راسي. كنت كنشري الخنشه تاع Kinder Bueno، دوك الطريفات الصغار، كنبقى يلاه يلاه. هادشي كيدوز، ماشي مشكل، ولكن خاصك تكوني فخورة براسك انك consciente. عرفتي شنو هي consciente؟ انك فايقه بهذا المشكل. راه كاينين الناس لمدة سنين وهما قادرينش يعترفوا مع ريوسهم ان كاين هذا الاضطراب. Non، انا قلبت هنايا قلبت، ولكن الحاجة اللي خفت منها انه يحيدوا لي البنت. ما فهمتي؟ كاين داكشي علاش شوفي، ما مشيتش. كاينش شي قانون كيحيد لك البنت الا ما كنتيش خطر على حياتك ولا على حياتها. شي غير ملي قلتي لي ما عندكش شي افكار انتحارية وداك الشيء، ما عندكش مناش تخافي. اما المشكل ديال الماكله، راه هذيك اللي غتمشي عندها حتى تلقاي براسها عندها مشكل ديال trouble du comportement alimentaire. راه بزاف الناس كيعانيو. لو كان عافاكم اعترفوا، شكون اللي مدوز الحر ديال اللي كيبرد الفقصه في الماكله؟ كاين اللي كيتسقم، كاين اللي كيبقى ياكل ويقي راسو، ياكل ويقي راسو، ياكل ويقي راسو، ياكل ويقي راسو. Tu n'arrives pas à t'arrêter. Mais هادشي عنده الحل. ونعاود نقول لك، ال psychiatre خاصها توصيفط un courrier لل nutritionniste. راه ما يمكنش لك تشدي غير ال psychiatre بوحدها. انت شوفي، عافاكم اعترفوا، الله يسهل عليكم، باش هاد السيدة تعرف بان ماشي بوحدها. انت قراي، كتقراي الكومونتيرات؟ اه. يلا شوفي باش عندك يسحب لك راسك انت بوحدك. يلا انت قراي. كلشي. ربي لما شوف، يلا قراي. ضعر الله، قلت لك انا غير دابا راه ما طارياش شي حاجه، مرتاحة مع راجلك، عندك مشكل ديال le corps و c'est bien ان 26 عام راك عقتي بكري. كنت صبرتي حتى 36 كنت خرجات فيك شي maladie auto-immune، كنت جاك السكر. راك عقتي وفقتي دغيا، برافو عليك، انا فخورة بك. دابا شي 6 شهور، 6 شهور وانا برافو. هكا. والله الا bravo bravo، 26 ans شداتك هاد la conscience هادي ديال كاين مشكل خاصو يتحل. غدا الصباح psychiatre، psychothérapeute، nutritionniste. ال psychiatre خاصو يصيفط nutritionniste un courrier باش يعرف بان خاصك واحد النظام ديال الماكلة spécifique باش بالليل ما تشدكش la crise، وخاصك ضروري من الرياضه. بلاتي، son psychiatre peut lui faire une attestation. انا كان OK، قالت لك دكتور نوال خاص ال psychiatre ديالك يكتب لك واحد الورقة ويدير واحد le courrier بانك عندك مشكل ديال الماكله، راه ما عندكش خطوره، راه ماشي خطورة على الوليدات. واخا. عرفتي كتبان لي واحد العنكبوته كتسالى عايشه معايا، واحد العنكبوته، وقنيت على شي 3 ايام هادي وما بغيتش نخرجها. قلت لها مرحبا بك تاكل لي les insectes اللي في الدار وداكشي، وخلينا كتقصى. نعاود لكم نهار، عافاك نعاود لك هادي. واخا. التزويجه الاولى ديالي، ايوا mon ex-belle-mère كانت عطاتنا واحد الدويره mais rez-de-chaussée ياك. ايوا واحد النهار كنت جالسة ساهيه كنرضع، شوفي ساهيه كنرضع، ويبان ليا فار خارج من ال couloir. اقسم لكم بالله جات عيني في عينو، هو يتخلع، قفز وتقلب بالخلعه. شفت، عرفتي داكشي بحال توم، بحال جيري في ال dessin animé جاي معنا قاطع الحس، الدريه شاده ال biberon كترضع. عمري ما ننسى ان فار شافني شفتو. الناس اللي ما كيعرفوش يديروا الفولار ولا كيبقاو مبرزطين معاه، جبت لكم هاد les foulards هادو واعرين. وقفز بالخلعه، ومن بعد كيسحب لك نطق، لقيت ليه حل، لا يسحب لي غيحترمني، وقلت صافي خليه صغيور زوين، ça me dérange pas. وليت بالليل اي حاجة بقات شي فرتيت كنحيد داكشي، كنقول ما تخيلت بانه تخيلت انني زعما غندير معاه زوين وما غنديرش ليه الدواء وداك الشيء، c'est بوحدو، c'est mignon. دازت واحد السيمانة وانا نلقى العائلة كاملة عايشه في واحد القنيته في الكوزينه. Mais j'avais كانت عندي 19 عام، والله يسحب لي غيبقى معايا زعما مرة مرة غنبدا ندير ليه بحالك. Mais داك المنظر ديال التقلب بالخلعه وشفتو هكا جات جا وجهي في وجهه. على اي، ها انت يا حبيبه، ما تخافي والو، الله يسهل عليك. واخا. الا درتي هادشي انت عندك 26 عام ولا انا معاك في Patreon. مرحبا بك. ما طلعتش في Patreon حيت خفت لا يدوروا فيا وانا كندير بحال. ما كاينش اللي غيدور فيك هكا، حنا كندورو في الحقيرات. ناري شي بنات البارح، ناري واحد جوج تجويجات البارح، ناري يا ربي السلامه. لا، ولكن هادشي ديال les troubles alimentaires et tout، بالعكس je مايا، انا نقول لك واحد الحاجه، انا من نهار بديت كنتبعك بديت كندير الرياضه، ياكي. انا كنخدم مع 8 الصباح، كنفيق مع 5 وبعض المرات 44، كنمشي la salle ساعة ونص، ساعة او لا ساعه، كنجي للدار كنوجد بنتي كنديها للمدرسه، ومن بعد كنمشي للخدمه. برافو عليك، زوين هادشي. كنخدم وكنجي للدار كنطيب ولا داكشي اللي كنبغي ندير. وانا قلت لك واحد النهار انه في Patreon انه انا عائلتي ما خلونيش نكمل القرا ديالي، خرجوني من السابعه. العار ولاد الحرام. وراه بسبابك انتيا انا في سبتمبر غنرجع نقرا. وفراسك شنو هو الحاجة اللي انا interessada انني نقراها؟ هي psicoterapia. والله حيت كيعجبني. قسما بالله واش كنتشمط. شو والله تتبورش. عرفتي يا مايا، حين مشيت حيت خاصك ديري امتحان باش يعرفوا ال nivel ديالك، مشيت دخلت ال collège، عرفتي واحد التبوريشات تبورشت، كان نقول الله ياخذ فيك الحق. شوفي. كان سبابي. شوفي، بغيتك ان شاء الله ملي غتخرجي psychologue، ياك، ملي غتخرجي ما غتبقاش تخرج فيه، ما غتبقاش تخرج لك الله ياخذ فيك الحق، غتخرج لك ديال معليش معليش. عرفتي كي غادي يوليو يبانوا لك الناس؟ حتى انا كنت بحالك، انا كنت كندعي على اللي ضروني بالحق، mais الركراكيه غنبلوكيك، الركراكيه كتب لي في واتساب. شوفي شوفي، دابا انت الصبليونيه حيت باينة espagnol، الركراكيه كتب لي حكيمي على داك l'espagnol ديال حكيمي مخلطه بالعربيه. انا راه شلحه، داكشي علاش. زوينة اللهجة ديالك، فنه العربية ديالك زوينه. الشلحه مخلطه بالصبليونيه ولا بالطاليانيه. اسمعي نقول لك، بلا باش ما نقولوش فين. حتى انا كنت كنقول هكا، ومن بعد مع les formations اللي كندير وليت غنبلوكيك. الركراكي كتب لي في واتساب. شوفي شوفي، دابا انت الصبليونيه حيت باينة espagnol، الركراكي كتب لي حكيمي على داك l'espagnol ديال حكيمي مخلطه بالعربيه. انا راه شلحه، داكشي علاش. زوينة اللهجة ديالك، فنه العربية ديالك زوينه. الشلحه مخلطه بالصبليونيه ولا بالطاليانيه. اسمعي نقول لك، بلا باش ما نقولوش فين. حتى انا كنت كنقول هكا، ومن بعد مع les formations اللي كندير وليت vraiment من قلب قلبي je n'en veux، ما بقيت مقلقة على حتى شي حد. علاش؟ حيت هما جايين بواحد، انا هاد الهضرة كانت كتعصبني شحال هادي، ملي شي حد كان كيقول لي خاصك تفهمي بانه هما جاو ما عارفينش وجاهلين وشابعين حقد وما كيعرفوش يحبوا، هادي كانت هاد الهضرة كتعصبني، كنقول وانا مالي؟ pourquoi tu m'as fait ça؟ ما بقيتش مع les formations اللي كندير ما بقاش عندي هاد التساؤل، ولا كيجيني c'est pas important، داكشي اللي داز ما بقاش مهم، حيت وليت اليوم انا متحكمه في حياتي كيف بغيت. بحال دابا انت مشيتي لل collège ومشيتي دوزتي الامتحان، خديتي حياتك من يدك، ما بقاش داكشي اللي داروه هما مهم، وليتي انت دابا اللي واخده هذاك سميتو ديال العود، اللجام، انت دابا اللي شاده اللجام. وانا عارفه، ولكن باقي في قلبي ديك الاذى اللي اذاني. غيدوز. كنبقى نتفكرو. غيدوز. خصوصا حين كنشوف كيفاش كيعامل ولادو، كيبقى فيا الحال بزاف. ما غتبقايش تسوقي مع الوقت، ثقي بيا. شوفي. فهمتي. مع هادشي اللي غتبداي تقراي ومع la psychothérapie ومع ال système ديالك، عندك système زوين، خاصك تعاوني راسك. وانا اللي يعجبني فيك هو ما ضيعتيش الوقت، 26 عام شدات هاد la conscience. شوفي، انا ما بقيتش ساكنة في اسبانيا، ياكي. انا حين جيت انا نقول ما عنديش مشكل فين انا، هذه حياتي، انا في الانجليز، ياك. I went from this. Yes, I am To this. I chose حين جيت للانجليز قسما بالله ما كنت كنعرف والو د l'anglais، غير how are you، where are you from، صافي. دخلت لل collège، دخلت عامين غير باش نتعلم l'anglais وصافي. ومن بعد حين بديت كنخدم full time صافي خرجت. ودابا عامين هذه عاوتاني باش خرجت من ال collège ندمت ندمت، كنقول يا ريتني بقيت. ما دابا تبقايش عندي تندمي. 26 عام، ما غاديش نكمل القراية ديالي حتى تكون عندي كدا و30. كنقول شنو هو، كاين شي سباق؟ بزاف. اختي les facs، فراسك تمشي تضربي دوره في les facs المغرب، كتلقاي ناس عندهم 50 و60 عام دوزوا الباك، مشاو عاودوا الباك ودخلوا la fac في المغرب. voilà، واش تخيلي شفت أن واحد هاد السنين السيدة الأخيرة خرجت ليا 50 عام ما عندها. هذه كاينين بزاف بزاف. انا مؤخرا عندي des amis كيقراو في les facs، اساتذة universitaires. تخيلي ان كاينين une bonne centaine اللي حتى كبروا ولادهم. تي يلا، oups، صافي حيدت ديك العنكبوت. كبروا ولادهم وسالاو ومشاو عاودوا الباك ودخلوا كيقراو داكشي اللي مشهينو. بغيت نسولك، واش كاين شي سباق؟ ما كاين حتى سباق. انت كتكبري انت وبنتك، باش زوينه، كتكبري انت وبنتك. نقول لك واحد القضيه، انا ماما كانت مني فهمات بان ماما، سمحي لي غنجبد لهم هذا المثال، حيت عمري ما ننسى هاد الفترة هادي. انا بديت كنكبر، اختي مشات تقرا في l'Espagne، donc انا بقيت بوحدي مع جوج ديال المسطيين اللي هي ماما وبابا. وبديت وانا كنت كنقرا بزاف، وبديت باش بديت كنقرا الطاهر بن جلون، je sais pas comment، mais بديت كنقرا الطاهر بن جلون، c'est-à-dire culturellement، يعني ثقافيا، في التعاويد المغربي فيقني على بزاف د الحوايج. وانا بنت 14 15 بديت كنعيق بان والدي مسطيين وخاصني نتعايش بطريقة ما. المهم ماما كتخاصم مع بابا tout le temps، ولكن ديما dépendante. انا حياتي كاملة كنشوف ماما وبابا كيتخاصموا، اول حاجة كيدير كيحيد لها ساروت الطوموبيل ديالها. تخيلي راجلك شاري لك الطوموبيل في سميتك، ومنين تخاصمي معاه يمشي يغبر لك الساروت، و bien sûr ال double عنده هو. شوفوا السم، والطوموبيل تاع شاري لها هو cadeau، سميتها، كيحيد الساروت وكيديه معاه وكيمشي للخدمه. وبديت كنشوف ماما كتقطع بالسم مني كيبدل الكود ديال ال coffre. كاين coffre-fort، c'est-à-dire كتبغي اي حاجة كتهز من ال coffre، ياك؟ كيبدل le code، النوامر، كيبدل النوامر وكيهز الساروت الطوموبيل وكيخرج. بغيت نعاود لك هذه حيت عندك بنيه و je pense que غتعجبك هذا المقطع هذا اللي غنعاود. ايوا واحد النهار تاني كانوا نوضوها تنويضه خايبه، ثلاث نقط. ماما جاتها الفكره، قالت خاصني ندير شي حاجه، d'accord، خاصني ندير صالون. مشات كتقرا l'esthétique في واحد l'école، d'accord. donc انا كنفيق الصباح كسوله ملي كنمشي lycée quand même، كنفيق مع 6:30 ولا 7، كنلقى ماما فايقه كتحفظ. عرضت ماما pendant شي 6 mois وهي كت préparer الامتحانات على كبرها. انا j'avais، ماما ولدتني على 25 عام، donc انا كانت عندي 15، donc elle avait quoi، 40 ans، ياك؟ ماما عاد دخلت دارت l'esthétique باش تحل صالون. فهمات à l'âge de 40 ans بان الا ما دارتش un projet ولا ما دارتش، ما يمكنش لك تحلي صالون ما عندكش ديبلوم. donc مشات دارت الدبلوم، وكنعقل كنحفظ ماما وكنعقل على les كيف وكان و c'était زعما كان كيجيني داكشي ممتع، الامتحان اللي غدوزو، les cours اللي كانت كتقرا، كان كيجيني داكشي ممتع، les étapes du massage، les étapes du drainage lymphatique، c'était en français. كتبقى كتقول لي انت عرضيني، وانا كتحطني في lycée، كتمشي هي للمدرسة دوز الامتحان ديالها. كتكبري انت وبنتك، غدوزي هادشي انت وبنتك. داك النهار حين دوزت الامتحان عطاوني واحد la carte هكا باش نولي ندخل في ال collège، وريتها لبنتي. عرفتي شنو قالت لي؟ قالت لي ماما wow، I'm so proud of you. ماريا، عرفتي ملي بنتك وهي صغيرة يعني. عرفتي ملي كتسمعي بالحب بنتك كتقول لك je suis fière de toi، بحال دابا انا على بناتي. عرفتي بناتي شحال كيقول، عرفتي شحال من مرة كنعيط لبنتي بفيديو، بنتي كتشهق، بنتي هي الكبيرة الصغيره، كيقول لي waouh maman. عرفتي انا كنبغي نسخف. كتشوفي في عين بنتك، واخا انا بعيده، واخا كتشوفي في عين بنتك بان بنتك ولدتي واحد الطرف، شي حاجه منك، ملي كتشوفك elle te trouve waouh، c'est ça n'a pas de prix. واحد الاحساس في شكال. واو، عرفتي دابا تخيلي بنتك كي كتباني ليها. عرفتي انا كنكون مشحكه، ولكن على الله كي كيشوفوني بناتي كنكون يلاه فايقه. المكالمة الصباحية كنكون باقا كتشوف ملي بنتي كتصيفط ليا في message كنبوستي بحال ملي كنجري كتصيفط ليا: "maman، je suis fière de toi." 5 كيلو بطاطا، بصلة، 10 البيضات، قرعة الزيت. هاد القضية تكون عندي اليوم في الدار. والوالدة، ما كنتش كنلعب وسخ دابا. لعب لعب ولدي، حتى واحد ما دافك. اصلا كاين Glovo، ب clic القضية توصلني. الله يحفظهم لك. هذا عار الله، واش غيبقى شي حد ولا la vie ولا التنمر، شي حد غيهز فيك شي حاجه؟ عندك un bijou، كتنمي في واحد ال bijou عندك في دارك، انت عندك بنيته كتشوف فيك، نضتي كتقراي. هادشي اش درتي؟ خرجوك من السابعة ورغم ذلك خرجتي كتقراي. واش عرفتي على موديل كتعطي لبنتك؟ كتفيق وشوف مع الصباح. ذلك انه انا ما عنديش بزاف مع القرايه، خصوصا ال matemáticas، ولكن غندير مجهود وغنكافح غير راك واعره، راك فهمتي؟ واعره. باش يكون عندي دبلومه ديالي. انا الخدمة ديالي اللي كندير كنحماق عليها، هي الهواية ديالي من الصغر ديالي، ولكن في اي خاصني domaine؟ اين domaine تقريبا؟ انا pastry chef و baker، كنصايب cake designs، كنصايب كيك ديال الاعراس، وما قريتش على هذا الشيء. حين جيت للانجليز كنت خدامه في اسبانيا في واحد الجامعة كنقري العربية والقران. جيت للانجليزه مايا ما عندي لا حرفه لا بنتي والو. يلاه كتبات لي، بنتي الكبيرة صيفطات لي message حبيبي. اول خدمة بديت بها كان في واحد السوبر ماركت، تخيلي كانوا يعطوني 5 pound للساعه. ما عليك. وانا كان كيعجبني هكا من الصغر، وانا كنطيب كيك كنخربق وصافي، وبديت كنصايبهم من الدار، كناخذ orders من الدار وكان كنبيعهم. وواحد النهار جات عندي صاحبتي قالت لي راه كاين واحد ال shop تماك، راه ال baker ديالهم راه مشى، الا بغيتي تمشي تسوليهم الا يعطيوك خدمه. قلت لها حتى انت غيعيطوا عليا كما يعيطوا عليا وصافي. واحد النهار دزت من تماك، قلت راه نمشي ندخل. دخلت عندهم، عطيتهم النمرة ديالي، قال لي: "okay، we will call you." ومن بعد بقيت كنستنى هكاك شي 4 ايام، وقلت صافي هادو راه ما غيعيطوا عليا، وهما يعيطوا عليا. قال لي: "واش تقدري تبداي غدا؟" قلت له اه، وصافي ومشيت. دابا راه 4 سنين هادي، no sorry، 3 سنين هادي وانا خدامه عندهم، وعندي very very good reputation في الخدمة ديالي. ماشي كنشكر لك راسي، mais باينة باينه. خدمتي زوينه، ما كرهتش. انت زوينه. نصيفط لك. صيفطي لي نشوف عافاك، please صيفطي لي نشوف. انا نبغي نشوف، نبغي نتعرف على هادشي اللي. نوريك دابا. صيفطي لي. ندخل في ال PC حيتاش ما عنديش تليفون اخر. oui، نبغي نشوف. تبارك الله عليك، تبارك الله عليك. ديما دقيقه. oui، دابا عاد بانت لي البنت اللي طلعت معايا قبيله، تسنى نشوف اش كتقرا. واخا. ديال كي.